اغير منها. انت تغارين. إيه، انت جذاب. يعني هسه انت احلى واحدة بالبيت لو طوطه؟ والله اثنين. لا طوطه انا عندي. إيه عادي. هسه من الاحلى؟ 2. انت احلى لو رقية؟ 2. طوطه من الاحلى انت لو زينب؟ مشهورة بنفسها. ليش مغرورة؟ غير يعني. ليش تغارين؟ ليش؟ ليش تغارين؟ ها؟ ليش تغارين من هالجمال؟ مع الجمال بدو بجيب شعبتها. شلون يجيب شعبته؟ هو الجمال، هذا الجمال. ليش؟